كيف ما سلف الذكر، ديما بانه اللاعبين هو الاولين، خاصهم لانهم l'acteur majeur. كنشكرهم من المقابلة اللي قاموا بها، مقابله في المستوى، وكنشكر الفريقين على الاداء اللي تقدم، لانه حنا كنحاولوا نعطيو صوره ايجابية على كره القدم المغربيه، فكان خاصنا نشوفوا des matchs، رغم انه كان un petit souci، هو حنا كنا محتاجين اللاعب ديالنا رقم 12 والجمهور ديالنا. كنتمنى ان شاء الله يرجع المدرجات. فالمقابله كيف ما شاف الجميع، فكنظن بانه ضد مجريات المقابلة تلقينا هدف اللي هو مباغت، في حين بانه كنا كنحاولوا باننا نسجلوا، فتسجل لنا هدف مجريات المقابله. رجعنا، كانت la réaction ديال اللاعبين. كنظن بانه le plan اللي رسمناه ولا الرسم التخطيطي اللي رسمناه، فكنظن بانه اللاعبين ادوا فيه 100%. الشوط الثاني كان مغاير للشوط الاول، لان ال monopole ديال الكره كان عندنا، رغم ان حاولنا، لان تصادمنا بفريق اللي هو كيلعب كله bloc bas وكله bien organisé avec des joueurs، surtout les excentrés، اللي قاموا بعمل كبير ديال الفريق المنافس، اللي كيرجعوا كيسدوا هذوك les intervalles و les jeux entre les lignes، ما خلاوناش نلعبوا. فكنظن بانه تاحت لنا فرص باش نسجلوا الهدف الثاني، ولكن كيف ما تعرف، فكنظن بحال هذه المقابلات، الفرصة الا جاتك وما سجلتيهاش، فكنظن تقدر تسجل عليك، لانه l'équipe adverse حتى في le contre عندها des joueurs اللي هما صراع وكنشوف la transition rapide. فحاولنا حنا كيف ما قلنا، عطينا التعليمات باننا نحاولوا تبقى عندنا الكره، نحاولوا نوسعوا الملعب ونلعبوا على la largeur و après projeter في le box، فما تاتاش منا داك الشيء. كيف ما قلت، كنشكر اللاعبين، كنشكر الفريق المنافس في المقابلة اللي قام بها، كنتمنى ليه حظ وفير وشكرا. الاسئلة ديال الاخوان، تفضل السؤال. سي زكريا، انه اليوم تعادل، انا اكيد انت ما راضيش عليه، بين من الوجهة ديالك، والثاني الخطة الثاني وقفتوا سلسلة الانتصارات ديال الفريق النهضة البركانيه، انه 7-6 في البطولة زائد في كاس كونفدراليه. كنظن بانه الفريق البركاني ففريق اللي كنعرفوه هو اللي خايب بزمام الامور، لانه باش كتعرفين équipe اللي عندها كيف ما كنقولوا عندهم des joueurs de champion. كتبان بانه لانه ملي كتكون مع des concurrents directs، حنا on est un concurrent direct le champion، ولكن une équipe اللي كطمح بانها تحقق مراتب متقدمه، ولما لا، pourquoi pas، الا تحت لنا الفرصة ومشينا مزيان في les matchs، وكيف قلنا la projection ديال les matchs اللي جايين، قدرنا نحققوا نتائج ايجابية، نقدروا نطمحوا باش نكونوا parmi les quatre ولا les trois premiers ولا les deux premiers، on sait jamais. ولكن كنظن بانه الفريق المنافس، الفرق اللي هي concurrents ديالها directs، لا الرجاء ربحها في ال terrain ديالها، لا الوداد ربحها في ال terrain ديالها، plus les FAR اللي تعادل معاها في ال terrain ديالها، فهادو كلهم مقابلات لانه à l'extérieur، وكيف ما كنعرفوا المنافس كيلعب à l'extérieur احسن من الملعب ديالو، لانه à l'extérieur ملي كتبغي دير le jeu وكتخلي فراغات وكتخلي des zones اللي هما خاويين، فكنظن كيت exploitاو من طرف فريق الخصم. فلهذا فحنا كانت عندنا واحد l'analyse، واحد التدقيق من الفريق الخصم، لانه le plan initial كيدوز من une projection directe اللي كيولي parfois par des CPA اللي هما les coups de pied arrêtés. وكيف ما كنعرفوا بركان les deux derniers matchs سجلوا اربعة الاهداف من des coups de pied arrêtés و surtout le deuxième ballon. فحاولنا اللاعبين فقدموا داكشي اللي قلنا لهم، وكنظن بانه بركان عندها le parcours ديال ال champion، باش ما نكذبوش، لانه كيف ما شفتوا اليوم des joueurs عرفوا كيفاش يجيروا الماتش ديالهم، تاحت لهم فرص كانوا يسجلوا، حتى حنا كنا نسجلوا. ولكن كنظن بانه مقابله بالنسبة لنا حنا مقابله كتعتبر من احسن المقابلات اللي قمنا بها، واخا ما فزناش، ولكن au niveau tactique on était apte، au niveau ديال les balles arrêtées on était concentrés، وكانت la rigueur، وحتى بالنسبة للاعبين فاداو داكشي اللي عليهم. كنتمنى ان شاء الله حظ موفق لينا وحظ موفق للفريق المنافس ان شاء الله. بالنسبة لضربه الجزاء، بينالتي. وقدر الله ما شاء فعل، ما نقولوا الحكم كان في المستوى، باش ما نكذبوش، كشاف، واخا كانت بعد ديال هذا، ولكن كان ما عندنا ما نقولوش. شكرا.